يا هلا، مرحبا فيكم من جديد. ارحب فيكم جميعا. ان شاء الله الحين بيدخل معاي الممرض الانسان محمد الخاطر من العراق الحبيبه. يا هلا، مرحبا، يا هلا. اعذرونا بس على التأخير. ان شاء الله الحين بس بانتظارنا الضيف. انتظاره. طبعا انا شاكرة حق الضيف محمد الخاطر، لان هو يعني قبل الدعوة وبيتواجد معاي ان شاء الله بعد شوي بيدخل اللايف. احنا ان شاء الله هو بانتظاره. بس ما انتم عارفين يعني الاطباء خلال هذه الفترة، الممرضين، الفنيين، يعني ضغط العمل عليهم جدا جدا كبير، فانا طبعا شاكرة له. ان شاء الله الحين بانتظاره. ارحب فيكم طبعا جميعا. اهلا ومرحبا بالاخ زهير. خلينا نراويكم مقطع. هذا منتظر. طير الحمامي هيج غرامي هاي مهيامي والشوق غلام. طير الحمامي هيج غرامي هاي مهيامي والشوق. حلو منين الله جابك، قل لي يا حلو منين الله جابك، خزن جرح قلبي من عذاب. طبعا وصل الاخ محمد الخاطر. تشرف فيه. مساك الله بالخير. مساك الله بالنور، يا مرحبا، حياك. مثل العافية. الحمد لله بخير ونعمة. تسلمي لي. الحمد لله رب العالمين، نورتني وشرفتني، وانا شاكرة لك وجودك معاي من خلال هذه النافذة الصغيرة، المنصة الافتراضية هذه اللي جمعتني معاك اخوي محمد، ويعني وعطتني فرصة ان انا اطل والتقي باهلي واحبابي في العراق. الله يخليك، الشرف إلي، وأنا جدا سعيد بوجودي وياك وأهل العراق. أهلكم وأهل البحرين أنتم ناسنا وأهلنا وغاليين علينا، وأنا جدا سعيد بوجودي وياك. أخت عزيزة علي منال الشيخ، ربي يخليك ويديمك ويوفقك بكل مشوارك، وأنت من الناس المميزين والإعلاميين البارزين، وربي يخليك ويديمك. اللهم امين يا رب العالمين، واشكرك على هذه الدعوات الطيبة، ولك بالمثل وأكثر يا رب العالمين. وهذه من طيب أصلك وذوقك، وأنا جدا يعني محظوظة أن اليوم يصادف اليوم العالمي للعمل الإنساني، وأنت يعني الضيف المميز ونعم الضيف اللي أنا في الحقيقة أهني نفسي على اختياري لك، كونك أنت فعلا إنسان بمعنى الإنسانية بلا أي شك. وإن شاء الله يكون لقاءنا جميل وخفيف على المتابعين ومثمر في الوقت نفسه. إن شاء الله يا رب. أكيد يكون جميل بوجودكم، وجود المتابعين الحلوين، ويا ربي نبيض وجه وما نكون ضيف ثقيل عليكم ولا عليهم إن شاء الله. الله يسعدك ويبارك لك في عمرك. هذه من طيب أصلك ورقي أخلاقك، أرد وأكرر. طبعا أخوي محمد، أنت يعني ما شاء الله الكثير من القنوات الإذاعية، يعني من جميع أرجاء العالم، خلينا أقول باختصار، استضافتك كونك أنت رمز للإنسانية. فلكن لقائي أنا اليوم ببتدي في بداية مختلفة عن اللقاءات اللي سلفت.
وابتدي بصورة، وأنا متأكدة هذه الصورة هي تعني لك الكثير. هذه الصورة قبل ما أنا أعرضها في مرحلة عمرية جميلة، أنا أحب هذه المرحلة وما أجمل أيامي في ذيك المرحلة، ويا ليت هذه المرحلة يعني ترد. فأستهل سؤالي الأول بهذه الصورة. كلمنا عن طفولتك. هذا كان عمري يقارب ال5 سنوات تقريبا أو 6. وطبعا هي صورة مقتصة من صورة جماعية الوالد والوالدة الله يرحمها والأخوان كلهم. وكانت بصراحة بالكويت، أول جيتنا للعراق. الطفولة بشكل عام شيء حلو. الأيام اللي عشناها مهما كانت صعبة ومهما كانت مرة ومهما كانت بها أشياء هواي، لكن تبقى هي الأجمل بحياتنا، تبقى هي الأبرز بحياتنا، تبقى الذكريات تجمعنا بناس نحبهم، تجمعنا بناس ممكن فقدناهم، تجمعنا بناس ممكن ما إلهم شبيه ولا مثيل. المكان، الشارع، المدرسة، البيت، الأهل، كل الذكريات تكون جميلة بالطفولة. الطفولة باختصار براءة. الطفولة باختصار أهل وناس وأحباب. أنت من تكبر يمكن تطلع من حضن أهلك، لكن أنت بطفولتك أنت عايش وياهم ومتربي بيناتهم وقاعد بأحضانهم، فأكيد أنت بجنة مهما كان الأمر ومهما كانت الظرف ومهما كانت الحياة اللي أنت تعيشها بظلهم. يكفي أنه حياتك وجنتك هم أهلك وحضنك، وهم اللي محتوينك، ما تفكر بغير شيء. أنت أكو كلمات كلش أحبها تقول: يا حلو معنى الطفولة، يا حلو، يا حلو النفس الخجولة، يا حلو، يا حلو ناس انت ودك لغدت روحك ملولة، يا حلو ناس انت ودك لغدت روحك ملولة، يا حلو معنى الطفولة، يا حلو. إن نسينا ونقسينا ونزعلنا أو رضينا، إن نسينا أو قسينا ونزعلنا أو رضينا، لا حشا ما حد يواخذ نكتشف كل يبينا، لا حشا ما حد يواخذ نكتشف كل يبينا. يا حلو معنى الطفولة. هذه باختصار هي الطفولة. تسلم ويسلم صوتك، وجدا جميل، يعني ربي اسعدني بهذه الاغنيه الجميله المعبره. فعلا ما احلى مرحله الطفوله، ما احلاها من ايام جميله، وان شاء الله كل ايامنا تكون جميله ومليئه بالافراح يا رب يا رب العالمين. انزين، لما احنا حنتكلمنا عن مرحله الطفوله، هل كان حلم بالنسبة لمحمد الخاطر إنه يكون يوم من الأيام مختبري؟ كان حلمي أكبر من إنه أكون مختبري. كنت بأيام الدراسة وأصدقائي وأهلي ويمكن حتى أساتذتي إذا يشوفوني في يوم من الأيام راح يأيدون كلامي. كنت جدا شاطر ومثابر ومن الأوائل طبعا بالأيام المتوسطة والإعدادية، لكن سبحان الله شاءت الأقدار أنه بعد وفاة الوالدة الله يرحمها يعني شوي أهملت الدراسة والتفتت للجانب العملي أكثر وللشغل، فنزل مستواي الدراسي بصراحة. فإحنا هنا دراستنا على المعدل وشهاداتنا وكلياتنا على المعدلات اللي تجيبها، مو اختيارية مثل باقي الدول اللي ممكن.
فاجاني المعدل مالتي على اساس انه هو كليه وسطيه. انا كان جيتي للتحليلات المختبريه هو هدف يعني، او شيء مقصود بسبب حادثه صارت لي، اللي هي معاناه امي الله يرحمها بسبب مرضها والتحليلات والجرع و فمن ذاك الوقت إلى هذا الوقت قررت أنه أنا خلاص أكون في هذا المجال، والحمد لله والشكر. التحليلات صارت بالنسبة لي عشق، هواية. أنا كلش أحب شغلي، وكلش أحب قسمي، وكلش أحب شهادتي، والحمد لله والشكر. إن شاء الله الطموح ما يوقف لهنا، لا بالعكس، محمد ناوي يكمل وياخذ باقي الشهادات إن شاء الله. واصل واصل، إذا الله سهل الدكتوراه إن شاء الله ببركة دعائكم. إن شاء الله ربي ينولك مرادك ويحقق لك كل طموحاتك والنجاح. يعني الواحد يعني في درب النجاح، يعني باختصار لو بعرف لك النجاح هو مو فقط هدف أو غاية الواحد يعني يوصل لها ويتوقف. النجاح هو رحلة باختصار، وإن شاء الله نشوفك يعني في أعلى المراتب بإذن الواحد اللي حتى إن شاء الله إن شاء الله. وما شاء الله ما شاء الله المتابعين الكل يحيونك. حبيبي ربي يخليكم ويديمكم، وأنتم فخري وأنتم على رأسي. تسلموا لي. كاتبين لك ربي يوفقك، والكل يتمنى لك الخير الخير يصيبكم إن شاء الله. الدعوات الطيبة. تستاهلون الخير يا رب، تستاهلون الخير، ربي يديمكم. زين محمد، أنا عندي هني صورة لك وأنت في مقر عملك. خليني أحطها بس ثواني. يوم تكلمت عن حبك، ووصلت لنا يعني حجم المحبة اللي تكنها أصحابك وزملائك في العمل. فممكن يعني تخبرني أنا وتخبر المتابعين طبيعة روتين عملك كمختبري، خصوصا خلينا نقول في ظل هذا الظرف الاستثنائي اللي نعيشه احنا في البحرين وتعيشونه انتم في العراق ويعيش العالم اجمع باختصار. تمام. الكل لازم يعرف انه محمد وحده يشتغل. محمد فرد من مجموعة، من خلية تشتغل بكل إخلاص، وناس دؤوبين على عملهم وما مقصرين بشيء نهائيا. محمد واحد منهم، ويتشرف اني اكون في يوم من الايام واحد من هذه المجموعه. عملنا حاليا، خلينا نختصر، ينقسم الى وقتك خذ راحتك. لا، هو الحكي اذا دخل تسلموا لي ربي يخليكم. لا، هي خلينا نركز على هذا الظرف اللي احنا بيه وطريقه عملنا وتعاملنا ويا الجائحة اللي احنا نمر بيها بعد ما تحول مستشفانا إلى مستشفى وبائية، وصار يستقبل فقط حالات الإصابة بالكورونا. انقسم المختبر إلى 3 شفتات: شفت صباحي، وشفت مسائي، وشفت ليلي. احنا بحكم الوضع وبحكم المجتمع اللي احنا بيه صار الصبح والعصر للبنات، وصار شفت الليل علينا احنا كشباب. تقسمت الشفتات الى جروبات، 3 جروبات، لان دوامنا راح يصير ليله واستراحه ليلتين، فصار التقسيم على 3 جروبات. الاعداد بصراحه كلش قليله بمختبرنا كشباب وكاولاد، يعني اضطرينا على انه يعني يصير كل جروب يمكن 7 أو 8. قسمنا العمل، يعتمد عملنا على قسمين: القسم الاول يطلع سحب للردهات، وقسم يبقى داخل المختبر هو اللي يتولى العمل، يعني من تجي النماذج هم اللي يشتغلونها. اللي يروحون للردهات انقسموا الى قسمين: قسم يسحب الدم، عينات الدم لإجراء التحاليل،
وقسم ياخذ المسحات الBCR اللي هي مثل ما تشوفونها انتم من الانف تكون او من البلاعم من الفم. بعد ما نجيب النماذج ويكمل السحب كله، ومثل ما تعرفون انه ردهات مو ردهه واحده واحنا مجاميع نطلع، نبلش عمل. اللي بقوا مو بقد اللي راحوا، لذلك يحتاجون انه اللي اجوا وياهم كذلك يساعدونهم بالعمل. فنبقى بصراحه يعني 24 ساعه شغالين الى ان تكمل النتائج، وبعدين نصعدها للردهات، والحمد لله والشكر موفقين لحد هسه وما عندنا مشاكل، والكل اموره طيبه والعمل ماشي ان شاء الله. الله يعطيك الصحة والعافية ويعطي أبطال الصف الأول اللي معاك في القسم على وجه التحريري في مستشفى الموانئ التعليمي على وجه العموم. جهودكم كلها يعني مشكورة بمحل تقدير بلا أي شك، والله يعطيكم الصحة والعافية ويجزيكم خير الجزاء. يعني أنت وأمثالك الله يخليك يعني بكم نفخر بالحقيقة. والله ما بصراحة أخت منال، إحنا ناس ما متفضلين على أحد ولا مسوين شيء زايد، إحنا ناس قاعد نخدم ناسنا، قاعد نأدي واجبنا، قاعد نحاول نشتغل بكل إخلاص. هذا هو جوهر اللي جاي يصير كله. بالعكس الناس لهم حق علينا، وكل اللي نسويه لهم يستاهلونه من واجبنا. تستاهل يعني تسلم ويعني وتستاهل الطيب، تستاهل محبة الناس كلها لك، الناس اللي قاعد يثنون ويشكرونك يعني على كل جهد انت قمت فيه. وانا يعني اكرر لك الشكر، وانا يعني الشكر لكم. عبارة الشكر ما تفيك ولو جزء بسيط من حقك اليوم. لا ولا تفيك فريق العمل اللي معاك. الشكر لكم انتم، احنا مو متفضلين، انتم المتفضلين علينا بشكركم، بكلمتكم، بموقفكم، بروحكم الطيبة. انتم اساس الدعم ترى لنا، كلمتكم هي الدافع، هي الحافز. احنا ناس ادينا واجبنا وجاي نأدي واجبنا والحمد لله والشكر، نسأل الله التوفيق. لكن انتم اصحاب الفضل علينا، واحنا اللي ممنونين لكم، ممنونين لوقفتكم، لكلمتكم، لروحكم، التعامل الجميل اللي جاي تتعاملونه ويانا بصراحه. يعني احنا اللي نشكركم، الشكر لكم. الله يسعدك. زين اخوي محمد، نفس ما انت عارف واكيد نفس ما عارفين متابعينا الكرام، بان الدخول للمستشفى والله يعني بارك للجميع ويعطيهم الصحه والعافيه، لكن الدخول للمستشفى في الأيام العادية الطبيعية اللي تخلو من الفيروسات والأوبئة له يعني خلينا نقول رهبته الخاصة. فما بال في زمن تفشي فيروس كورونا الخوف يعني ازداد. لكن للأمانة أسلوبك الجميل، وطبعا أنت قبل ما تدخل معاي أنا يعني فتحت كذا مقطع فيديو ورويت المتابعين. فسؤالي لك، شنو سر اعتماد محمد الخاطر على الغناء؟ هل كنت تطبق هذا الاسلوب في الفتره خلينا نقول ما قبل الكورونا، او بديت تطبيق يعني هذا الاسلوب مع تفشي اول حاله كورونا عندكم في العراق؟ شوفي بصراحه العامل الاساسي اللي خلى هذه الطريقه هي مو ابتكار، هو شيء موجود بصراحة. أنا خدمتي ما يقارب 11 سنة، هذا نمطي بالعمل. كل ما أدخل لردها أو كل ما يجيني مريض في مختبر عيادة أو بأي مكان، أحاول قدر الإمكان مو الغنى، لا، أحاول أتلاطف وياه، أحاول أطلع من جو الخوف. الكل يخاف، أنا وأنتي كلنا نخاف من تشكة الإبرة، كلنا نخاف من التحليل، كلنا نخاف من النتيجة، ما نعرف هذه قبل. زين أنت حاكيني هسه عن وباء، حاكيني هسه عن مرض متفشي، مرض صار شبه قاتل بالنسبة للناس، عدوى وقلق وخوف ورعب.
صارت الناس بحاجة للكلمة، بحاجة للمواساة، بحاجة للترفيه عن الضغط اللي هم بيه. أنا استنبطتها من حديث الرسول عليه الصلاة والسلام، يقول الكلمة الطيبة صدقة. وابتسامتك في وجه أخيك. صدقة. زين، ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. معقولة من يقول هيك حديث أو متكلم بهذه الصيغة، ومن يقول أثر الابتسامة والكلمة الطيبة عليها صدقة، ما بيها مردود، ما بيها أثر، ما بيها نتيجة؟ لا، أكيد إلها مردود وإلها نتيجة وبيها أثر. هذا الأثر هو اللي جاي نشوفه اليوم، هو اللي جاي نشوفه بطريقة تعامله ويا المرضى. أنا ما أقول أغنية، محمد مو فقط اختار الأغنية، لا، أنا اختاريت الكلمة، أنا تعاملت بالكلمة. الدليل أني غنيت وقريت وأنشدت وواسيت وجاملت وقصائد، يعني صار عندي تنويع بالموضوع. الغاية من هذا كله هي الكلمة اللي أتعامل بها ويا الناس، الأسلوب اللي أختار لكل شخص بيهم. مو لكل واحد نفس الأسلوب، لا، كل إنسان أو كل مريض أو كل مصاب له لونه الخاص. أكو إنسان كبير، أكو إنسان صغير، أكو امرأة، أكو رجل، أكو رجل صاحب دين، أكو رجل صاحب خلينا نقول مزاج يعني غنائي. فهذولي على كل واحد أنا كنت حساس بالتعامل، كنت ذكي باختيار الكلمة اللي تناسبه، سواء كانت أغنية أو سواء كان موضوع أو سواء كان ردة فعل أبديها اتجاهها. أرجع وأقول الأساس كان بالكلمة الطيبة وليس الغناء، وهو الشيء اللي قدرت من خلاله أوصل للناس. والله كفو عليك، يعني ما في أحلى من الكلام الطيب. يعني والكلمة هي بحد ذاتها، دائما أقول الكلمة هي سلاح ومفتاح في آن واحد. سلاح إذا أنت يعني قلت الكلمة بدون ما تحط في بالك إن هي أنت بتجرح الطرف الآخر أو لا، لكنها مفتاح، ونفس ما أنت استخدمته الكلمة طيبة ساعدتك وفتحت لك قلوب الناس، وتمكنت من يعني دخول قلوب الآخرين بلا أي استئذان. فأنا أهنيك على فكرك، وأهنيك يعني على ذوقك الرفيع الحقيقة. وما في يعني أجمل من الكلام الطيب. والله الحمد يكثر لله. أمثالك. الله يخليك، إن شاء الله موجودين أمثالي وأفضل مني بكل مكان، سواء كانوا بالموانئ أو ببصرتنا أو بعراقنا أو بالوطن العربي كله أو بالبحرين. إن شاء الله الخير موجود، الدنيا لا زالت بخير، الناس لبعضها الحمد لله والشكر. لا زالوا أكو ناس يعملون بإخلاص، لا زالوا أكو ناس يعملون بحنية وكل مصداقية، لا زالوا أكو ناس يحسون بالعالم، وهذا هو أجمل شعور. الحمد لله، والدنيا يعني فعلا بخير، وإن شاء الله بتبقى دائما وأبدا بخير. إن شاء الله يا رب، إن شاء الله. الجميع يعني الكل قاعد يثني على كلامك، وطبعا أنا أرحب بجميع المتابعين. أنا بصراحة ما ألحق أرد عليهم، ما أقدر أرد عليهم ولا ألحق أرد عليهم. أنا مخلي المنصة لك أنت، الحوار يتوجه منك أنت. لا، ما أريد، لأن أنا إذا اندمجت وياهم أنا أعرف ناسي وأعرفهم شنو يردون وأعرفهم شنو يسألون. خلاص، اللي يريد يعرفونه أنه أنا اليوم بضيافة منال الشيخ والمنصة إلها، وتوجهون السؤال والكلام إلها، خلي هي اللي تختار وهي اللي صاحبة مثل ما نقول المايك. الله يسعدك. ايش رايك نفصل شوي وتعطينا اغنيه من الاغاني الجميله اللي انت متعود تغنيها، او اذا حاب شيء حصري حق البيت ما عندي اي مشكله. اوكي، انت شنو تطلبين؟ شنو تحبون تسمعون؟ شوفوا متابعينك على ذوقك، يعني انا بالنسبه لي على ذوقك. منورة قلبون.
ما أعرف، أنتم اختاروا. يلا أوكي، خلينا نشوفهم شنو يكتبون ونغني لهم. خلينا نشوف. إيه سلامات. سلامات هذه أغنية على فكرة، يعني مو سلامات اي جاية. نعم، انا كلها تغني، انا دائما متابعه حسابك ومتابعه جديدك ما واتشرف بيك والله غير بهالموضوع. العافية. الله يخليك، الشرف هذا. أوكي. ما بيك غير العافية ما بيا، وقالوا حالات الصدفة مو يومية، يومين ما شفتك عظم وجه شاف، وانا السبع يومين ياكل بي، وتفاجأت شفت الأماكن وياي، مشتاقة لك وانا دربيها أغنية، وتفاجأت شفت الأماكن وياي، مشتاقة لك وانا دربيها أغنية، وما بيك غير العافية ما بيا. الله يعطيك العافيه الله ويبعد يعافيك. عنا كل شر وكل سوء وضرر ومكروه باذن الواحد الاحد. يا رب يا رب للجميع، يا وعلى رب فكره للجميع. هذه الاغنيه اللي غنيتها الحين انا لاحظت انها في حسابك الانستغرام على وجه التحديد دائما تغنيها حق يعني مرضاك. فسؤالي لك، هل بالنسبه حق الاغاني، هل قبل ما انت تغني اي اغنيه حق المريض، هل في عوامل انت تراعيها مثل عامل السن، الحاله الصحيه، او اي شيء يطرأ على بال محمد يقوله ويغنيه؟ لا شوفي، هي الكل أغنية موقف، والكل شخص ظروف لازم نراعيه. يعني مثلا خليني أبدي لك بيهم مثل ما خليتي هذه الصورة أنت، هسه الفيديو الواضح قدامك. أنا دخلت على هذا المريض اللي هو حيدر، حبيبي حيدوري، تحياتي لحيدر وصحة وعافية والحمد لله على الله سلامته أكيد. يعطيه العافيه، تحياتي له. حيدر دخلت عليه فجبنا الحديث من باب أنه أنا كنت مصاب، فحيدر هو اللي قال لي سلامات إن شاء الله يرد عليك، فأنا رديت عليه بسلامات اللي هي الأغنية مع السلامات. واحدة من المريضات كان العتاب بيني وبينها انه ليش ما تجيني وانت ايش جابك علينا وانت ايش تسوي من هالحكي هذا، فغنيت لها قول لي يا حلو منين الله جابك. اغنية ثانية كانت لأم هيثم اللي هي يا أمي يا أم الوفا. دخلت على أم هيثم لقيتها تتكلم بالتليفون ويا أولادها، وأكيد أم وتتكلم ويا أولادها وبالتليفون وبالواتساب، وصاير الموضوع يعني بيفد شجن وحنية وعبرة. أنا هنا كنت بمثابة ابن إلها وهي كانت بمثابة أم إلي، وغنيت لها أغنية يا أمي يا أم الوفا اللي هي قدامكم. لدرجة أنه أنا بصراحة كلماتها وردة فعلها بتشيها دموعها خلاني ما أعرف شنو أسوي بصراحة. كل اللي سويته أني رحت وبست راسها وحاولت قدر الإمكان أني أواسيها. بعد هواي مثلا واحد من المرضى قال أنا تشافيت إن شاء الله وصرت طيب وراح أطلع، قلت له طيب عساك بخير وبصحة زينة ويا رب سالم دوم تسأل علينا. دخلت على مريض بعد أنا بالغرفة المقابلة وهو يدز علي أسمعه يحكي وياي يقول يلا يا شو وقت تجينا شو وقت تجينا، يصيح علي. فدخلت عليه وقلت له أجيك يسلم راسك وشلون ما أجيك وياك أنا بالذات صعبات غلة. دخلت على مريضة يعني هواي هي مواقف يعني الكل كلمة هذه أجيك يسلم راسك، الكل كلمة يعني موقف أكيد كان أغنية. واحد من الناس الكبار من شيابنا قال أنا كبرت وبعد ما بي وكذا حكي، قلت له بين علي الكبر والحيل راح الحيل وبالغربة ضاع العمر مساهر ويا الليل. هواي أكو ناس، يعني أكو ناس أكو هم يطلبونه خليهم هم يطلب،
أنت شنو تحب تسمع. أكو مرة شخص أو مرة طلبت أنه أولادي اشتاقيت لهم وعز علي أنه أنا أشوفهم، وهذه اللحظة صعبة علي، فغنيت لها صدقوني ما مليتكم، صدقوني روحي حمامة ببيتكم، صدقوني زعلان واصلني الحكي ومهمومة حاصرني البكي ولهذا السبب ما جيتكم. فكل أغنية محمد يغنيها هي عبارة عن موقف يصير ويا الشخص. أكو ناس عندنا أهل دين، إحنا بالجنوب عندنا القصيدة الحسينية ماخذة مأخذها والناس تتغنى بها وتحبها. كذلك من أجل شخص صاحب دين ويستحرم من الغناء ما أغني له، أقرأ له شيء يناسب مسامعه، قد يكون قراية عن أهل البيت، قد يكون قرآن، قد يكون أنشودة، قد يكون ابتهال. فهذا الأشياء اللي أنا جاي أتبعها ويا الناس. والله يعني ما على كلامك كلام، يعني كلامك اللي قلته عين العقل ولا غبار عليه في الحقيقة. والله يعطيك الصحة والعافية ويجزيك كل خير، مثل ما أنت تعامل هؤلاء المصابين بكل إنسانية، بكل ابتسامة وبشاشة ورحابة صدر. يعني أنا أهنيك وبابقى أهنيك على إنسانيتك. كيف عليك وأصفق لك الحقيقة. الله يخليك، تسلمي لي، ربي يديمكم على راسي ويخليكم. والله. أنا الحمد لله كل اللي صار كان توفيق إلهي، عمل كان خالص لله وهذه نتائجه. هذا كل اللي أقدر أقوله بكل اختصار، عبارة بكلمتين اللي هي ما كان لله ينمو، وهذا اللي صار وهذا اللي جاي يصير. الحمد لله والشكر. أنا فخور بتوفيق الله إلي، والحمد لله والشكر. الحمد لله رب العالمين. والله يرحم يعني والدتك برحمته الواسعة. الله يعني يرحمه، الله يرحمه. يمكن أنت يعني نفس ما إحنا عارفين إن في عبارة اللي تقول فاقد الشيء لا يعطي، لكن خلني أقول لك يمكن أنت فقدت والدتك لكن أعطيت وعاملت كبار السن، بالأخص يعني النساء اعتبرتهم أمهات لك. صحيح؟ الحمد لله. شوفي أنا كان عندي مبدأ بكل عملي، إنه شلون أخلي المقابل يدعي الوالدين. إحنا بالعراق وبالجنوب من تسوي عمل لشخص نادر من يقول لك شكرا، لا، الناس تترحم الوالديك. من تنطي شخص فد حاجة يرد عليك رحم الله والديك. هذه اللي أنا كنت دائما أدور عليها، هي الشيء اللي أنا كنت أريده لأمي الله يرحمها، لأبوي الله يخليه ويوفقه ويحفظه. هذه الأشياء اللي على قولة اللي يقول اللي خلف ما مات، على قولة اللي يقول ردت أبيض وجه قدامهم، ردت أعلي شانهم، مثل ما وصلوني لهذا المستوى اللي أنا به. خلاص اجى الدور اللي أنا أرد لهم كل شيء. أرده مو بالحكي، أرده مو بالتصنع، لا، أرده بمعروف الناس لهم، بمحبة الناس لهم، إنه العمل اللي جاي يسويه محمد أنتم سببه. فالحمد لله والشكر، هذا اللي صار. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله يعني والشكر. والله يرحم والدتك إن شاء الله برحمته الواسعة. الله يرحم والديكم ويسكنها الفردوس الأعلى من جنته ويلهمك الصبر والسلوان. وأنا يعني أهنيك على فكرة كذلك، وعلى يعني الخطوة اللي أنت عزمت أن تتقدم وتنفذها، أنك تعامل كبار السن كأمهات لك وتعاملهم كالإنسانية. ففعلا أنت إنسان بمعنى الإنسانية. الله يحفظك. ملاحظة منال، شوفي أمهاتنا العراقيات بغض النظر عن الوطن العربي كله والعالم كله، الأمهات العراقيات بيهن فد ميزة ومحنة تجبرك أنت كشخص أنك تعاملها كابن. هي بتعاملها، بكلمتها، بطريقتها،
الحنينة والجميلة والقريبة من القلب، تخليك تعاملها كأم، تخليك تستسلم لها كابن. هذا الشيء اللي تولد ويا كل أمهاتنا العراقيات والجنوبيات والبصراويات بصراحة. فربي يخليهم ويحفظهم ويديمهم، والله لا يحرمنا منهم ومن دعوتهم. والله عندي حجيات وعندي نساء وعندي أمهات يدعوا لي بكل فرض، يدعوا لي ويا أولادهم، يدعوا لي ويا أهلهم وناسهم، مثل ما تدعي لابنها تدعي لمحمد. هذا هو هذا الفضل من الله، هذا الجزاء اللي محمد محتاجه بصراحة. هذه نعمة عظيمة يعني رب العالمين منها عليك، لأن محبة الناس لك ودعواتهم الطيبة لك بالخير والموفقية هذه نعمة كبيرة، ومحبة الناس لك. يعني شوف كم المتابعين ما شاء الله تبارك الرحمن، 244 متابع، حريص أنه هو يعني يتابع هذا البث ويتابع محمد. فهذه يعني نعمة كبيرة، يعني نحمد رب العالمين عليها. لأن أنا أرد الحمد وأكرر لله، وأقول الحمد محبة لله. الناس كنز. أنا أعجز عن شكرهم صراحة، وما عندي كلمات تعبر عن اللي بداخلي تجاههم. هم يستاهلون أكثر من أنه أنا أرد عليهم، يستاهلون أكثر من أنه أنا بكلمة أو بكلمتين أقدر أختصر شنو موقفهم وياي وشنو هم بالنسبة لي. بحيث أنا من أطلع وياهم على الهواء، وبحيث من أطلع وياهم في برنامج، أحاول قدر الإمكان أرضي الكل، أحاول قدر الإمكان أنطيهم الشيء اللي يردونه، أحاول قدر الإمكان ما أقصر بحق أحد، لأن هم متفضلين علي، مو أنا المتفضل عليهم. أنا واحد منهم، هم الكل، هم المجموعة، هم الفخر، هم العز، هم العزوة اللي محمد يستند عليها بصراحة. دول المتابعين اللي هم جاي يشاهدوني هسه، قمة في وعندنا التواضع غيرهم. والأخلاق الصراحة أخوي محمد. وأنا يعني أشهد على كلامك هذه، لأن نفس ما قلت لك أنا متابعة لحسابك، ويعني وعلى الرغم من ضغط العمل اللي عندكم في المستشفى خصوصا يعني في هذه الأونة، لكن أنت تحرص كل الحرص أن تفتح بثات انستغرامية وتدردش مع المتابعين وتلبي طلباتهم، سواء أي أغنية هم في خاطرهم، أي سؤال هم يعني يبون إجابة منه أو تطمين، أنت يعني خلينا نقول الحل، وما تقصر معاهم، ما تقصر. أنا أشيد يعني بجهودك وأشهد عليك. الله يقدرني، الله يقدرني وأكون دائما ما مقصر بحقهم، ولا راح أقصر وياهم بشيء. هذا كل اللي أقدر أقوله. الله يقدرك إن شاء الله على فعل الخير وتحقيق كل ما تصبو له نفسك يا رب العالمين، يا رب، يا رب، ونولك مرادك. يا رب للجميع. تغني لنا بعد أغنية ثانية شوي نريحك من صار الله يحفظك. من ساعة واحد من المتابعين سأل سؤال جدا جميل، قال ليش الأغاني العراقية يغلب عليها الطابع الحزين؟ احنا هذا لوننا، هذه الكلمة اللي تلتمس مشاعرنا، هذه الكلمة اللي ممكن توصل للقلب وممكن انه تغير المزاج، سواء كانت حزينة او بها شجن. احنا جاي نحكي عن شجن، جاي نحكي عن احساس. انا اريد كلمة احس بها، اريد كلمة اتواصل وياها، ما اريد كلمة عابرة ممكن في لحظات انه انا لا، اريد كلمة ترجعني وراء. وهي هذا نمط الاغاني العراقية. اوكي، نغني للام، يردون يغنون للام. يا أم الوفا، يا طيب من الجنة، يا خيمة من طيب ووفا، جمعتنا بالحب كلنا. يا أم الوفا، يا ريح من الجنة، يا خيمة من طيب ووفا، جمعتنا بالحب كلنا.
تعلمنا الصبر منك يا يمه، الهوى انت الهوى ومحتاجة شمة. تعلمنا الصبر منك يا يمه، الهوى انت الهوى ومحتاجة شمة. يا أغلى وأعز مخلوق عندي، يا ماي عيوني أمي، سلامة وخير أمي، يا ماي عيوني أمي، وجه البحر أمي، وجه يمطر محنة، قمر ونجوم جنة، وجه يمطر محنة، قمر ونجوم جنة. تعرف تحمل هموم، تعرف تحمل هموم، وما تعرف المنة. يا أمي، يا أمي، يا أمي، يا أم الوفا. والله يرحم أمي ويطول بأعمار أمهاتكم، ويرحم كل أمهات اللي متوفيات. اللهم امين يا رب العالمين، والله يجزيك الخير ويرحم والدتك برحمته الواسعه ويسكنها جنات النعيم. ما شاء الله على صوتك طبعا الجميل. محمد، هل يوم من الايام ممكن نشوفك يعني فنان بارع متألق، يعني داخل في الساحة الفنية؟ هل عندك نية لذلك ولا؟ شوفي، مطلع كلامك قلتي صوتك جميل. الموضوع مو موضوع الصوت. اكو مثل يقول: عين الرضا عن كل عيب كليلة، وعين السخط تظهر المساوئ. الناس راضية عن محمد. السبب شنو؟ السبب العمل اللي جاي يأديه، إخلاصه بالعمل، خدمته للناس، مواساته للمرضى، التعامل والأسلوب اللي جاي يتخذه. وهي شخص مريض مصاب، الكل ينبذ هذا الشخص ويشمئز منه وينفر منه. هذا هو سبب وصول محمد للناس، هذا سبب نجاح محمد، هذا سبب هيكلية محمد هالحين. لكن محمد إذا طلع من برا الردهة أو بعيد عن الإنسانية وبعيد عن الإخلاص بالعمل وبدأ يغني، راح تشوفون غير محمد. راح تبدون تحاسبونه على الصوت، راح تبدون تحاسبونه على التون، راح تبدون تحاسبونه على الكلمة، راح تبدون تحاسبونه على القاعة والمكان على كل شيء. لذلك أنا ضد فكرة أنه أنا أكون في يوم من الأيام فنان أو مطرب. لكن هذا ما يمنع أنه أنا أتغنى أو أغني للأم، أغني للوطن، أغني دعم للكوادر الطبية، أغني موشحات ممكن من خلالها أوصل فتشيل الناس. ومثل ما شفتي أنا نزل لي أغنيتين، واحدة ما قصرت إهداء للجيش الأبيض، والثانية وباء، كذلك إهداء لزملائي وأصدقائي والناسنا اللي جاي يعانون من هذا الوباء اللي احنا به. هذه أمور هادفة، أنا أدور على أغنية هادفة، وهو الشيء اللي أقدر أوصل له. وإذا فكرت في يوم من الأيام أصعد مسرح أو أتغنى مع فنان أو فنانة أو مطرب أو كذا، راح أغني أغنية ممكن تكون عراقية جميلة قديمة، وأفضل أنه هي تكون بدون موسيقى، لأن ما أعرف، أنا أحب أغني بصوتي، أحب أغني بدون موسيقى، أحب أغني شيء قديم. هل هذا يناسب الناس؟ أوكي يسمعون، ما يناسبهم فمحمد باقي مثل ما هو، الموظف المختبري بالصحة اللي يتغنى للمرضى، مو لجل يطرب أحد، لا لجل يواسم محمد. وراح أكون هذا محمد إن شاء الله. أنا مو ضد فكرة الغناء ولا ضد الموسيقى، أنا شخص أغني وشخص أسمع موسيقى وشخص أحب الحياة، لكن كذائقة كشخصية محمد أحب أغني بدون موسيقى. ما أعرف، هذا الشيء ذائقتي، لذلك كنت ولا زلت على هذا الأساس يعني.
أنا طبعا أحترمك وكل التقدير ورأيك هذه يعني أحترمه في محل تقدير بلا أي شك. والجميل إن أنت الله. يعني مصر وثابت، وإن شاء الله تبقى ثابت على إن شاء الله. هذا الخط اللي أنت سالكه، لأن مهنة الطب رسالة وأمانة. أنت قاعد توصل رسالة حق العالم، ورب العالمين قدرك إن أنت توصل رسالة عظيمة، رسالة حق الأمة كلها، العالم كله، من خلال إنسانيتك، صوتك الجميل الشجي ما شاء الله. هو اللي ساعدك كذلك في توصيل الرسالة، تخفيف وقعة الألم على المصابين. الحمد لله. أسأل الله أنه يتم علينا النعمة، وهذا كله فضل من الله. والحمد لله والشكر. كل اللي وصلت له كان بسببين: الأول توفيق إلهي، والثاني دعوة إنسان دعا لظهر الغيب. فالحمد لله والشكر. الحمد لله. بحط لك الحين صورة، طبعا يعني صورة تجمعك مع وزير الصحة من 3 أيام، اجتمع معاكم وأعطاكم الكلمات الإيجابية المحفزة. شنو اللي تقدر تعلق على هذه الصورة، وشنو اللي تقدر تقوله وتعبر عنه؟ أنا الحمد لله والشكر بهذه المسيرة كنت محتاج لدعم بصراحة، لأن كل إنسان ممكن أنه يخطي خطوة، بالذات بالمكان اللي أنا بيه كصحة وكمستشفى وكبصرة. ممكن أنه هو يواجه ناس توقف بوجهه، ممكن يواجه صعوبات، ممكن يواجه عدم رضا، عدم تقبل. فأنا الحمد لله والشكر لقيت الدعم من 4 شخصيات كلش مهمة بحياتي. كان هو مسؤول المباشر بالمختبر أستاذ عقيل خيري لازم، هو اللي منطيني مطلق الحرية وكل الصلاحية بالتعامل، وأبد ما يوم حاسبني أو عاتبني أو جرحني بفد شيء، وكل عمل أسويه يشيد به ويشد على إيدي. هذا الرجل مشكور، وما يعني شلون مثل ما نقول مستحيل أجازيه أو أوفيه. الشخص الثاني المهم بحياتي اللي هو انطاني الدعم كذلك كشخصيات، أنا أحكي محافظ البصرة الأستاذ أسعد العيداني. هم من الناس اللي بصراحة انطاني دفعة كلش قوية ودعم كلش قوي، وكان وياي وعملي، ومن الناس اللي حبوا الفكرة وقال لي استمر وأنا وياك. فتحياتي إله ومشكور ألف شكر. كذلك بعد من الشخصيات المهمة بمجال عملي ومسؤول عني اللي هو مدير دائرة صحة البصرة الدكتور عباس التميمي. بصراحة من الناس اللي كنت محتاج دعمهم، لأن هو مسؤول المباشر بالبصرة ومسؤول عن دائرة الصحة. فالرجل جدا جميل بالتعامل، كان وياي وكان داعمني بكل قوة وما قصر بشيء وياي بصراحة، وكرم وشكر وأبدى موقفه، وكان جدا جميل. وتحياتي له ومن قلبي مشكور. الشخص الأخير والشخص الأجمل والشخص بصراحة الأبرز بيهم اللي هو وزير صحة العراق اللي هو دكتور حسن، ربي يحفظه ويديمه ويزيد عطاء وإنسانية. بصراحة من الناس اللي تعامل وياي بطريقة جدا جميلة وما قصر بشيء. يعني ما أخفيت أنه الرجل جدا متواضع كان بالتعامل وياي. يعني أنا واحد من موظفيه في دائرة من دائرة في دائرة من دائرة في محافظة، هذا البعد كله، وكان يتواصل وياي شخصيا
كان ما يخلي لا إعلام ولا سكرتير ولا مكتب هو الشخص بنفسه يتصل، هو الشخص بنفسه يراسل، هو الشخص اللي بنفسه يدعم. يعني أنا أعجز عن شكره بصراحة، كلمات الشكر ما تعبر عن موقفه وطريقة تعامله وياي. كل اللي شفتوه مجرد صورة وقعدة وكلمات، ما تتفسر بداخلي شنو هي. اللي حكاه واللي دعمني به من وراء هذا التصوير هو أجمل وأكبر من هذا الشيء. يعني إلى اتصال في يوم من الأيام، أكو أحد الأطباء عندي بالمستشفى كان ضد فكرة إنه محمد يغني. أوكي، فدكتور حسن ما أعرف هل سمع أو هو يعرف هذا الشيء، اتصل الرجل شخصي مشكور معالي الوزير بنفسه، يقول لي محمد أنا وياك وأنا بظهرك، امشي بزودك ولا توقف عند أحد، واللي يواجهك واللي يقول لك لا انطيني خبر. يعني هذه قوة، هذه قوة دفع بالنسبة لمحمد، راح تخلي محمد أكثر عطاء، راح تخلي محمد أكثر تقدم، أكثر تواصل. أنا إذا كنت أعمل من نفسي فأنا بدعمهم، أعمل بكل طاقتي. هم 4 انطوني دفع رباعي، مشكورين. أضيف لهذا الشيء وقفة أصدقائي وناسي واللي هم موجودين هسه ويانا حتى على البث، يوسف حبيبي، أبو شهم، كرار، أحمد عامر، ضياء، أستاذ عباس، كل الأخوة بجروبي من هشام من أحمد، كل اللي تشوفونهم بالبث وياي يطلعون، أهلي، ناسي، أخواني وخواتي، زوجتي، حتى أطفالي، هم الناس اللي دعموني، هم الناس اللي وقفوا وياي، هم الناس اللي خلوا محمد يكون معطاء. يعني ما أعرف شلون أجازيهم، لكن أدعي أنه كل عمل محمد يقدمه مردودة لهم. أدعي أنه كل عمل وكل دعوة إنسان يدعيها لمحمد تكون لهم بالمثل، لأن هم أساس محمد بدونهم لا شيء، هم الكل بالكل. الله يعز مقدارك، ربي الله يخليك. يعز مقدارك، وانت تستاهل الطيب وتستاهل كل الدعم، وهذا دعم جدا جميل لقيته من سعادة الوزير وبقية الأفراد. يعني أنت تستاهل. الأفراد اللي ما ذكرتهم أسامة وأصيل لا يزعلون علي. أحبابي ذولي وياي بالجروب. نوجه لهم التحية والله والتقدير كلهم، ربي يخليهم، والراس كلهم بلا أي استثناء. كل كوادر الصحة بشكل عام، والله يعني أنا ما أخفيها، كل العالم، وأرجع أضيق الدائرة، كل الوطن العربي والإسلامي، كل العراق، كل البصرة، كل أهل الصحة مستشفياتها، كل موظفين الصحة، كل موظفين دائرة صحة البصرة، كل موظفين مستشفى الموانئ، كل الموظفين في المختبر وياي، كلهم دعموني وأنا أشكرهم جزيل الشكر، ما أنسى فضلهم ولا وقفتهم ولا دعمهم إلي. ممنونين ومشكورين، والله يديمكم إلي ولا يحرمنا منكم. وباختصار أقولها، دمتم لي شيئا جميلا لا ينتهي. الله يعطيك العافية، وما على كلامك كلام، وأنا أتمنى لهم كذلك كل التوفيق، والله يبارك لهم في صحتهم ووقتهم، وحقق لهم كل ما يعني يتمنونه ويجزيهم خير الجزاء. يعني أنا أشكرهم، يعني أوجه لهم التحية والشكر والتقدير كل من الشكر خلال لهم. هذه المنصة الافتراضية على دعمهم لك. أنت فعلا أهل للدعم، أهل للتقدير والاحترام بلا أي شك. الدعم بصراحة ما أخفيه، أكو ناس لهم حق علي وإني أذكرهم. أكو شخصيات جدا جميلة مثل حج نبيل من أهل البلد، دكتور علي العريب من أهل بغداد، شخصيات جدا جميلة بادرت بدعم محمد من أول يوم وما توقفوا. أكو ناس من أهل البحرين أوجه لهم تحية، مثل فاطمة، مثل ست لبنى، شخصيات وقفت وياي ودعمتني بكل ما تمتلك، مثل بصراحة الإعلام الجميل أبو نوفل،
الإعلام الإماراتي محمد الهنيامي، أهل الإمارات بشكل عام، شيخة هي، الشيخة هيفاء. يعني أنا بصراحة أعجز عن شكرهم، عن موقفهم، عن دعمهم إلي. كل الكلمات اللي أذكرها ما توصف شنو هم بالنسبة إلي، وشنو موقفهم إلي، وشنو دعمهم إلي. بصراحة كلمات لا زالت ترن بمسامعي إلى هذا اليوم. مشايخ الإمارات من الناس، وعلى رأسهم الشيخة هي، لا زلت أذكر ردة فعلها من سمعت بي أنا مصاب. يعني فد موقف لحد هذه اللحظة أعجز عن وصفه بصراحة. بعد أذكر أهل الكويت، أهلي وناسي وحبايبي، الفنانة عفوا الإعلامية جدا جميلة والكاتبة فجر السعيد الجميلة، وكذلك الإعلامية حليمة بولند، من الناس اللي كلماتهم لا زالت بالذاكرة. الإعلامي الجميل علي خاجة وضيفه، ذولي ناس أنا ما مستحيل أنكرهم في يوم من الأيام، ولا أنكر كلماتهم، ولا أنكر وقفتهم وياي. هو صح إعلام، صح ظهور، صح، لكن وقفتهم مستحيل أنساها. كانت كلماتهم هي الحافز والدافع. إلي إعلاميين جدا جميلين بالعراق ما أحصيهم بصراحة. على راسنا والله كلهم. نسمة ولا آلاء ولا الكل بصراحة كان جدا جميل وياي. كل الدول، ما أذكر فقط دولة عن دولة، كل الدول كانت إلي داعمة. سلطنة عمان، من الأردن، من اليمن، من سوريا حبايبي، من فلسطين ربي يخليهم ويديمهم. أجمل كلام إجاني وتوجه لي من الإعلامية الكاتبة أحلام مستغانمي، يعني كوسام هنا نتعلق على صدري. أهل السعودية ربي يخليهم ويديمهم. الكل يعذرني إذا نسيت شخص أو قصرت في حق شخص أو لا، بصراحة ما أنا مقصر في حقهم، وردة فعلي واتجاههم جدا ضعيفة. أنا كنت في الأيام الأولى وأيام الإعلام والهذا ما صارت لي فرصة أنه أنا أذكرهم أو أشكرهم، لأن موقفهم صراحة ما ينشكر ولا يتجازى. أنا أتمنى أنه الله يقدرني وأقدر أقدم فد شيء أجازيهم به. والله يعني أشكرك أنا جزيل الشكر على روحك الطيبة، أن أنت قعدت تحدد الأشخاص بالاسم، سواء من العراق، الإمارات، البحرين، الكويت، كل الأشخاص باختصار شديد اللي دعموك واللي ساندوك واللي عاملوك يعني بأخلاق جميلة. خلي أقول لك أخوي محمد، يستاهلون. أنت يعني ما شاء الله عليك جميل قلبا وقالبا وخلقا، الله يديمك. وتعاملت يعني كل إنسانية مع المصابين، فأنت أهل للتقدير والاحترام والشكر والثناء بلا أي شيء. ربي يديمك. تسلمي لي وربي بس أخوي يخليك. محمد أحفظ البث، وإذا مو كلافة عليك أدخلك في بث آخر نكمل جزء بسيط ونختم. ماكو مشكلة. ثواني وبينقطع هذه. ماكو مشكلة. على خير يا جماعة، ترى إياكم إن شاء الله.